شلونكم؟ شو اخباركم؟ رجعت وياكم فيديو جديد. اليوم حبيت اشوف لكم هذا المنظر، اجواء حلوه. شوفوا هالثلج، اللهم صل على محمد، شلون جاي دا ينزل مثل القطن، قطن قطن والله وربي. هاي انا اليوم بالشغل والثلج بلش يتساقط. هاي تشغل هنا اغنية فيروز وتقعد على هالمنظر، يا سلام، اللهم صل على محمد. شوف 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 شوف، منظر ولا اروع منه ولا بالخيال. تشغل لك اغنية فيروز وتقعد هنا، يا سلام، وقوري مال شاي. شوف، يلا حبايبي، اذا عجبكم لايكات، ادعموا القناة، سووا لنا واهس حتى كل يوم نصور لكم هالمنظر. اللهم صل على محمد. يلا سلام لكم، تحياتي.